وتشوفوا بقى احلى طبخ السبانخ، ونكمل كمان بقيه تفريزاتها. فبصراحه انا شايفه ان الوقت ده مناسب للتفريزات. كل سنة وانتم طيبين، رمضان كريم على الجميع. تعالوا بينا النهاردة بقى هنعمل تفريزات، وهقول لكم على شوية طرق تسهل علينا الوقت، وكمان تدينا وقت كده ومساحة للعبادة. هقول لكم نصايح كتير جوه الفيديو، اتمنى تشوفوا الفيديو لحد الاخر علشان ما يفوتكوش ولا نصيحة. لايكات وكومنتات حبايب ريست الستات، ويلا بينا نشوف المكونات. معانا هنا بقى سبانخ فلاحي. شايفين بقى السبانخ القصيرة دي؟ انا بحبها قوي وبتبقى حلوه قوي في التفريز، غير السبانخ اللي بتبقى طويله ونصها عيدان. دي كده بتبقى السبانخ كلها ورقيات من فوق لتحت، فالسبانخ الصغننه دي بتبقى حلوه قوي في التفريز. معانا هنا بقى كميه من السبانخ. هاتي الكميه اللي انت عايزاها، اهم حاجه تغسليها كويس جدا، يعني تغسليها مره واثنين وثلاثه واربعه، خصوصا الورقيات دي تغسليها تنقي فيها الورق اللي هو مثلا بايظ، او الورق الاصفر، او الورق اللي مش نظيف، تنقيه الاول وبعد كده تغسليها. الورقيات يا جماعه المفروض ان هي بتتغسل الاول كويس جدا، وبعد كده بنسيبها في الهواء يعني الميه تروح منها او تنشف، وبعد كده بقى نبتدي نستخدمها سواء في اكل او في خزين. لكن انا بصراحه ما بحبش اقطعها الاول وبعد كده اغسلها، يعني بشوف ان الطريقه دي اولا بتحافظ على كل العناصر الغذائيه اللي موجوده في ورقه السبانخ او في الورق بتاعها، لان طبعا عارفين السبانخ ما بتستحملش. فبشوف ان الطريقه دي احسن وافيد طريقه ان احنا نتعامل بيها مع الورقيات عموما او مع الخضار، ان احنا نغسله الاول وبعد كده نبتدي نتعامل معاه. زي الملوخيه برضو هكذا بنفس الطريقه. طيب انا بقى ما بحبش ان انا امسك السبانخ كلها اقطع كل الروز بتاعتها دي. اولا انا بحب الروز دي، والروز دي بتبقى مفيده جدا، فاحنا بس يا دوب بننضف حواليها كده بالشكل ده، وبنشيل الحته اللي فوق. طبعا في سبانخ بتبقى الراس بتاعتها اكبر من كده، يعني بصوا بحبها جدا. الراس دي بتبقى طعمها لذيذ، يا دوب بس بتنضفي الراس من فوق. لو في هنا اي حاجه بروح عاملاها كده وبنضفها. ماشي. معانا هنا كمان كزبره خضراء. كزبره خضراء هقول لكم بقى هنفرزها ازاي، وكمان هنعمل لكم طبخه منها. بس قبل ما نفرزها ونقطعها، تعالوا بينا الاول نعمل الصلصه بتاعتها او التخديعه بتاعتها. لايكات وكومنتات حبايب ريست الستات، ويلا بينا على البوتاجاز علشان نعمل احلى سبانخ او احلى حله سبانخ هتحبوها وتموتوا فيها. تعالوا بقى نعملها بطريقتنا. معايا هنا بقى شويه من الزيت، حوالي معلقه، وقطعه من الليه. لو انت بتحبي الليه تمام، ما بتحبهاش خلاص تقدري تستغني عنها. بس انا بصراحه بشوف ان الليه بتديها طعم مميز جدا، وخصوصا يا جماعه ان اي دهن حيواني ده بيبقى دهن طبيعي افضل كتير من السمنه المصنعه. لو انت برضو عايزه تحطي سمنه بلدي مفيش مشكله، المتاح عندك. انا بصراحه بحب احط في الاكل قطعه كده من الليه، نسيبها تتحمر كده مع معلقه الزيت. وبعد كده بقى معايا هنا بصلايه. طبخة السبانخ بقى وحلة السبانخ دي من وانا صغيرة وانا بحب السبانخ جدا، ولادي برضو جوزي بيحبوا السبانخ. السبانخ مفيدة، مليانة بالحديد والمغنيسيوم. اهم حاجة نغسلها كويس ونطبخها بالطريقة دي. طبعا السبانخ بتدخل في حاجات كتير ان شاء الله هنبقى نعملها معاكم، في معجنات وفي خلافه، والسبانخ نكهتها بصراحة مميزة. اشوح بقى البصلاية كده، وبعد كده انزل عليها بنص معلقة ثوم مفروم. وبعد كده ما البصلايه والثوميه تدبلوا مع حته الليه، هنزل بقى بمكعب الماجي اللي عاملينه مع بعض. مكعب صحي، طريقته سهله جدا، هسيب لكم الطريقه تحت في صندوق الوصف. مكعب الدجاج الصحي، وصفه اقتصاديه سهله وبسيطه وصحيه جدا ومفيده، احسن بكتير ما تشتري من بره بدون اي مواد حافظه، وطريقته سهله جدا ان شاء الله تعجبكم. اتمنى تشوفوها وتجربوها. بعد كده هنزل بقى بمعلقه من السبع بهارات، شوح الكلام ده كله مع بعضه والبهارات تطلع ريحتها. بعد كده هنا بقى معانا عصير طماطم، وطريقه تفريز عصير الطماطم برضه هسيب لكم الوصفه تحت في صندوق الوصف. التفريزات دي يا جماعه بتنفع كتير جدا وبتسهل علينا يوم رمضان ما بنبقاش عايزين نضيع نص اليوم في المطبخ، فعشان كده بنعمل تفريزات وحاجات تسهل علينا يومنا، بحيث ان احنا يبقى لنا وقت ومساحه في يومنا كبيره ان احنا نقضي فيها العبادات، نقرا في المصحف. معانا هنا بقى قطعه من اللحمه المسلوقه، عندك تمام حطيها، ما عندكيش خلاص. انا بقى بحب انزلها كده مع الصلصه وهي بتتسبك علشان تاخد من نكهه الصلصه.
هنهدي عليها بقى ونسيبها تستبك براحتها، وبعد كده نرجع نقطع السبانخ مع بعض. لايكات وكومنتات حبايب ريست الستات. تعالوا بينا بقى نفرز السبانخ. احنا عندنا هنا السبانخ بتتباع الربطه ب5، ممكن كمان في اماكن تجيبها ارخص من كده. بجد يا جماعه التفريزات دي بتسهل علينا يوم رمضان. يعني انت مثلا دلوقتي لو عملتي لك كام كيس من السبانخ، كام كيس من القلقاس، يا دوبك هتعملي لهم بس الصلصه بتاعتهم، وكمان انت هتبقي مفرزاها وتحطي الطبخه بتاعتك بقى، سواء سبانخ، سواء قلقاس، سواء فاصوليا، بسله. فمش هتاخد معاكي وقت ومجهود. اولا هيبقى الخضار غالي جدا في رمضان، فانت كده استفدتي بان انت وفرتي ميزانيه معاكي، شلتي همها. غير كمان ان احنا طبعا الظروف الاقتصاديه دلوقتي بقت صعبه على ناس كتير، فاحنا هنا معاكم في ريست الستات بنسهل عليكم كل حاجه ان شاء الله. طبعا لو انت مثلا مفيش امكانيات لحمه ولا فراخ ولا الكلام ده، تقدري ان انت مثلا كيس شوربه محتفظه بيه. زي ما قلت لكم لما تيجوا تعملوا شوربه فراخ او لحمه، زودوا الكميه شويه وشيلوها في الفريزر. حتى لو مفيش، انا عامله لكم مرق الماجي الاقتصادي الموفر، تقدري تحطي مكعبين وهتمشي الدنيا جنب شويه رز بقى او بالعيش، واليوم بيمشي والحمد لله. فاحنا بنحاول ان احنا نسهل على بعض الدنيا، يعني ما نصعبش على بعض حاجه. ممكن كمان اللحمه المفرومه تغنيكي. يعني انت لو في اي طبخه من دي حطيتي مثلا ربع كيلو من اللحمه المفرومه او معلقتين 3، برضه هتمشي الدنيا واليوم بيتقضى. فبصراحه انا شايفه ان هو دلوقتي هتشتري كميه وهتقفي شويه وتعمليها، بس ده بيسهل عليكي طول شهر رمضان. طبعا ايام رمضان ما بتتعوضش تاني، واحنا كستات علشان ما نخلص يومنا مثلا، او مثلا قبل الفطار بنقعد كتير في المطبخ، وبنبقى بقى بعد الفطار تعبانين وهمدانين من وقفه المطبخ. فاحنا الطريقه دي اولا بتديكي مساحه ان انت قبل الفطار تصلي براحتك، تقري قران، تقولي اذكار، تقولي ادعيه، وفي نفس الوقت بتبقي بعد الفطار مش حامله هم حاجه، اللي هو خلاص كده خلصت اللي عليا، مش تعبانه طول النهار، فاقدر برضو ان انا اصلي التراويح واقيم الليل. فانا بصراحه يا جماعه شايفه ان موضوع التفريزات ده مش حاجه مثلا ان الناس كلها بتبقى بقى عندها مثلا شغف على الاكل ولا كده، لا، دي سياسه كده الست البيت الشاطره هي اللي بتتبعها، بانها بتوفر وقت ومجهود. فانا شايفه مثلا لو انت فرستي كام كيس قلقاس على كام كيس بسله على كام كيس فاصوليا، شوفي بقى كام يوم يعتبر نص رمضان هتقضيه بيهم، الى جانب بقى مره نواشف، مره مكرونات، الدنيا هتمشي. والخضار طبعا مفيد جدا، هيبقى غالي في رمضان واحتمال في حاجات ما تلاقيهاش. فبصراحه انا شايفه ان الوقت ده مناسب للتفريزات، والتفريزات مفيش اسهل منها، سهله وبسيطه. وان شاء الله هقول لك على طرق ما تاخدش معاكي كمان مساحه، ما تاخدش معاكي مساحه في الديب فريزر، الناس اللي ما عندهاش مثلا ديب فريزر وعايزه تخزن في الثلاجه. احنا طبعا بعد ما بننضف السبانخ بالشكل اللي شفتوه ده، بطلع الحاجات اللي حوالين الراس الحمراء دي، وبعد كده بقى بقطع السبانخ بالحجم اللي تحبيه. انا هنا مقطعاها اهو، مقطعاها بحجم بسيط، مقطعاها بحجم صغير شويه، انت عايزه تقطعيها اكبر شويه مفيش مشكله. طبعا السبانخ من نوعيه الورقيات اللي بتبقى كتير قد كده وبعد كده بتلاقيهم شويه صغيرين، فعشان كده انا بحب اعمل منها كميه. شلت كميه في الفريزر وقلت اطلع اعمل الكميه دي معاكم، باقي الكميه معاكم، وكمان اعمل لكم منها طبخه. السبانخ بقى كمان بتحب معاها الكزبره، يعني الكزبره مع السبانخ بتبقى رائعه. شايفه بقى بطريقه بسيطه خالص اهو، عشان بقى ما اطولش عليكم الفيديو هروح انضف بقيه السبانخ واقطعها وارجع لكم تاني علشان نسويها مع بعض وتشوفوا بقى احلى طبخه سبانخ، وهنكمل كمان بقيه تفريزتها. لايكات وكومنتات حبايب ريست الستات. وبعد ما قطعنا كل كميه السبانخ اللي معانا والخضره بتاعتها، تعالوا بقى نفرزها. بصوا بقى هنشيلها في اكياس، اكياس تخزين، اكياس ثلاجه، المتاح عندك. طبعا احنا عارفين ان السبانخ بتهبط بسرعه جدا، فعشان كده مثلا يعني هعمل من ده كيسين هي طبخه اهو. بصوا عشان اقولك بقى ازاي ما تاخدش معاكي مساحه في الفريزر، هتعمليها بالشكل ده. وطبعا الطريقه دي كمان بتحافظ على خضار السبانخ. بصوا هتطلعوا كل كميه الهواء من السبانخ. بصي بقى كشت قد ايه اهو.
من الكيس كده وطلعي كل كميه الهواء. اهم حاجه ما يبقاش فيه هواء جوه مع السبانخ، ويكون الكيس قافلاه كويس علشان لو دخلها تلج التفريز او التجميد بيغمقها، لكن كده بتطلع معاكي خضره كانها لسه صبحه. واروح بقى رابطه الكيس كده من هنا واروح مطلعاه بالشكل ده كده. بصي بقى، اروح بقى فارده الكيس، طبعا بالراحه عليها عشان ما تتكسرش، يا دوبك بس بفرد الكيس وابدا انزلها كده. بصي بقى ما خدتش معاكي مساحه خالص ازاي، غير لو انت عاملاها بقى قد كده، لكن كده بصي الهواء مشفوط منها ازاي اهي كده، مش هتاخد معاكي اي مساحه في التلاجة. كيس بقى على كيس، يعني مثلا تعملي سطر سبانخ، سطر قلقاس، سطر بسله، سطر فاصوليا، يبقى معانا كده 4 سطور خضار من كل حاجه اهي. شايفه بقى الجمال، وتفضل محتفظه بخضارها كانك لسه مقطعاها وعاملاها صبحه. يلا بينا بقى نشوف طريقه طبخ السبانخ، يلا بينا على البوتاجاز. لايكات وكومنتات حبايب ريست الستات، اتمنى تكون طريقه تفريز السبانخ سهله وبسيطه بالنسبه لكم. اهم حاجه ربطه الكيس دي، يعني ربطه الكيس دي ربطه معلمين، سهله وبسيطه جدا. اتعلموها بقى في اي خضار او اي حاجه تفرزوها في التلاجة، مش هتاخد معاكي اي مساحه. بصي كاني شفطه الهواء، لان الهواء ده لو فضل موجود بيعمل بخار ماء جوه وبيعمل تلج وبيسود لك الخضره والخضار. بعد بقى ما الصلصه اتسبكت معانا بالشكل ده، هنزل بيها بقى، هنزل بالسبانخ على الصلصه. طبعا السبانخ زي ما انتم عارفين بتهبط بسرعه، وفيها كميه ميه وسوائل كتير جدا، فانا ما بحطش الشوربه بتاعتها غير بعد ما الصلصه معايا تهبط وتنزل كل السوائل. ابدا بقى احكم ان كانت عايزه شوربه او لا. يا سلام بقى على الريحه والله الطعم. جربوا السبانخ بالطبخه دي او بالطريقه دي هتعجب الكل، جنب شويه رز ابيض بقى. على فكره في ناس بتحط لها رز زي الخبيزه كده، لكن انا بصراحه ما بحبش احط لها اي اضافات غير بس الخضره. بصوا بقى الكميه دي كلها هتهبط هتبقى قد ايه. فالحقي بقى بسرعه اليومين دول، هاتي السبانخ بتاعتك واغسليها وفرزيها بطريقتنا، هتنفعك جدا في رمضان وفي الايام العاديه عموما. بصوا بقى الصلصه معايا كانت ناشفه خالص، ما فيهاش اي سوائل. بصوا بقى كميه السوائل اللي هتنزل دلوقتي من السبانخ، بصوا بتهبط ازاي. بصوا بقى كميه السبانخ بقت قد ايه. وطبعا السبانخ كده كده من الورقيات برضو اللي ما بتاخدش وقت، يعني بعد ما بنقلبها كده في الصلصه بتاعتها يا دوبك غلوتين وبنطفي عليها عشان تفضل كده محتفظه بخضارها ونكهتها والعصاره بتاعتها. بس هسيبها بقى تاخد غلوتين، ولو حسيت انها ما فيهاش سوائل احط لها كبشه شوربه. حسيت ان السوائل بتاعتها مظبوطه خلاص تمام. لو هتغمسوها بعيش بتبقى سوائلها قليله شويه، لو هتعملوا جنبها رز بتبقى السوائل بتاعتها كتيره شويه، تقدري تزودي كبشتين شوربه. بصوا بقى السبانخ بعد ما خدت غلوتين حطيت لها كبشتين شوربه. تعالوا بقى نغرفها مع بعض، ريحتها تجنن. بصوا لونها عامل ازاي، هي ما بتاخدش وقت كتير في السوى، زي ما قلت لكم غلوتين بس. بصوا بقى السبانخ وجمالها، بصوا الحلاوه، بصوا الطعمه. احلى طبق سبانخ تاكليه وتشربيه شرب، روعه. اتمنى تجربوا السبانخ بطريقتنا هتعجبكم جدا. لايكات وكومنتات حبايب ريست الستات. لسفرة وعزومات رمضان بطريقة سهلة وبسيطة عملنا أحلى طبخة سبانخ وكمان فرزناها. أتمنى يكون الفيديو عجبكم، أشوفكم على خير الفيديو الجاي، مع السلامة.